اليوم ما سأتحدث عنه عطيل الليلة غموض ورعب كلكم تنتظروه. إنه الكتاب الأكثر رعبا في العالم، كتاب مجلد بلحم الموتى، مكتوب بالدم بدلا من الحبر، مليء بالطقوس والتعاويذ والأمور التي يمكن أن تدفع القارئ إلى الجنون. كيف لا وهو يتناول أمورا أكبر من استيعاب العقل البشري ويوصلهم بعوالم خارقة لا يعلمون عنها شيئا. إنه كتاب السحر الشهير العزيف. حلقة مليئة بالغموض والغرابة والخطورة، حلقة جدلية بامتياز. موضوعنا اليوم كتاب وليس أي كتاب، كان وما زال يثير جدلا واسعا عند مختلف الأديان والحضارات الشرقية منها والغربية. كتاب أقل ما يمكن أن يوصف به هو أنه أسطوري، انبثقت عنه العديد من الكتب، إلا أن النسخة الأصلية بقيت مخفية غائبة ولا دلالة واضحة عليها. فما مضمون هذا الكتاب؟ ومن قام بتأليفه؟ وعن ماذا يتحدث؟ فتابعونا مشاهدينا الكرام، ولا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل ما هو جديد إن شاء الله. قبل أن نحدثكم عن كتاب العزيف، لابد من الإشارة إلى أن هذا الكتاب المسموم الذي يعد من أخطر كتب السحر ليس ترشيحا للقراءة. إن آمنتم أو إن لم تؤمنوا، إن ظننتم أنه خرافة أو تعتقدون بحقيقته، هذا عالم خطير، هذا عالم فيه أذية، وهذه ممارسات لا تحمد عواقبها. ابقوا بعيدين، ابتعدوا عن هذه الكتب، حتى وإن كانت الأذية والخطورة هي احتمالات فقط، لكن المعروف أن الدخول في هذا العالم ليس كالخروج منه. شاعر من صنعاء اسمه عبد الله الحذرد، مؤلف أخطر كتاب على وجه الأرض، العزيف، الملقب بالعربي المجنون. هو عبد الله الحذرد أو عبد الله ابن ظهر الدين، وهو في الأصل ينتمي إلى أسرة مرموقة، وكان شاعرا مشهورا بشعره، ولكن طمعه في زيادة الشهرة جعله يدخل عالم الجن والسحر. يرجح البعض أنه ولد عام 700 ميلاديا في اليمن، فعاش في عصر الخلافة الأموية، واعتبره أهل اليمن من فحول الشعر العربي، وكانت له مكانة مرموقة بينهم. ويذكر أنه كان طفلا وحيدا لأسرته، وتوفي أبوه بعد ولادته ب10 سنوات تقريبا. بالرغم من شهرته الواسعة وهو ما يزال في 30 من عمره، إلا أنه طمع في المزيد، فقرر يدخل عالم الجن والسحر. كتاب العزيف تم تصنيفه من أخطر الكتب الموجودة في العالم، بما فيه من علوم السحر الأسود والتواصل المباشر مع الجان والشياطين وتسخيرهم في أعمال لا ترضي خالق الكون، والذي أطلق عليه عدة أسماء أخرى، ومنها كتاب الموتى، وكتاب قانون الموتى، وكتاب دراسة الموتى، وكتاب أسماء الموتى. كلمة العزيف تعني الأصوات التي تصدر ليلا من الحشرات، وكان العرب يعتقدون أن هذه الأصوات أصوات الجن والشياطين، ومنها جاء اسم هذا الكتاب الذي ألفه الشاعر اليمني عبد الله الحذرد، أو العربي المجنون كما كان معروفا عنه. وكان ذلك الرجل يحب الشعر ويدمن قراءته، ولقب بشاعر اليمن الأول في بداية حياته، ولكن عندما بلغ 30 أصبح شديد الاهتمام بالحضارات القديمة وجمع معلومات نادرة عنها، وقرأ عشرات المخطوطات التي حصل عليها بطريقة مجهولة، وكان اهتمامه منصبا على موضوع المخلوقات التي سكنت الأرض قبل الإنسان، مقتنعا بأن هذه المخلوقات ما زال لها بقية مختبئة في أصقاع الأرض، خاصة في أماكن الآثار القديمة. فكان كثير الترحال بين المناطق المهجورة والغريبة للبحث عن الأشياء المفقودة المذكورة في التاريخ، وآثار المخلوقات التي عاشت على الأرض قبل البشر، ومقابلة هذه المخلوقات التي كان يعتبرها مقدسة. فاتجه نحو العراق زائرا بابل القديمة وآثار الرافدين، وزار البتراء، ثم ذهب إلى مصر قاصدا الأهرامات التي زادت من قناعاته حول المخلوقات القديمة. وأخيرا كانت مغامرته الكبرى إلى صحراء الربع الخالي التي عاش فيها وحيدا لمدة 10 سنوات. وقد قيل
أنه قضى 10 سنوات وحده متجولا في صحراء الربع الخالي التي تقع في الجزيرة العربية، والتي يشيع بين الكثير من الحضارات المختلفة بأنها كانت موطن قوم عاد. فما كان لهذا المكان المخيف والخالي من الحياة في عام 700 للميلاد إلا أن يكون منبع ظهور كتاب العزيف، والذي يعتبره الكثيرون من أخطر كتب السحر التي وردت في تاريخ البشرية، لما يحويه من شر عظيم. وعندما عاد رجع بكتابه الشهير العزيف الذي سرد فيه ما قابله وواجه في رحلته من مخلوقات غريبة إلى ما تعلمه منها من أسرار السحر الأسود وورائبه. ويقال أنه استقر في دمشق بعد رحلته إلى صحراء الربع الخالي، حيث بدأ في كتابة كتابه الأشعر الذي أنهى تأليفه عام 730 ميلاديا. إنه كتاب مليء بالطلاسم والرموز والرسوم الغريبة، والتي يعلم الناظر بمجرد النظر إليها أنها أدوات سحر تسبب الأذى. لكن هناك هدف آخر وراء هذه الرموز والطلاسم، وهي استحضار الجثث وإنطاقها لكشف المستور من الماضي. المعروف عن هذا الكتاب أنه بعكس كتب السحر التي استخدمت علم الفلك والتنجيم لمعرفة المستقبل، والتي يعد كتاب نوستراداموس أشهرها، فهذا الكتاب يتحدث عن الكيانات القديمة والمخلوقات التي سكنت الأرض قبل الإنسان. بحسب من استطاعوا قراءة العزيف وترجمته، يحكي الحضرد في كتابه هذا عن مقابلته للجن والشياطين في مدينة إرم ذات العماد، ومنهم تعلم السحر واستطاع العودة إلى الماضي السحيق ومقابلة مخلوق الكوثولو، وهو مخلوق أسطوري سكن أعماق المحيطات كما سطح الأرض. ويذكر الحضرد أيضا أن الشياطين علمته كيفية استدعاء الموتى، فقام هو باستدعاء الموتى القدامى ليعرف منهم أسرار التاريخ الخفية. وتحدث الحضرد عن حضارة عاشت قبل أبينا آدم عليه السلام، وأوضح الحضرد أسماء الكائنات التي قابلها بدقة، وصور أشكالهم برسومات لم يرى أحد مثلها قط. كما ذكر في كتابه العزيف أن مجموعة من الجن تزاوجت مع مجموعة من البشر، وأنجبوا سلالة من الشياطين الذين نشروا الفساد في الأرض ودمروها قبل أن يأتي الطوفان ويقوم بتطهير الأرض. هذا الأمر نجد له ذكرا في كتب سفر التكوين وأحنوها، أبرز الكتب القديمة. ويشير الحضرد إلى وجود كائناتنا قبل البشر بيننا، وأنها تختفي في زي أناس طبيعيين، وتسعى لاستعادة سيطرتها على هذا العالم الذي استولى عليه البشر. وأوضح الحضرد أنه يمكن استدعاء هذه الكائنات والتواصل معها من خلال تعويذات السحر الأسود، لكنها تتطلب القيام بأفعال لا يقدر عليها إلا من يملك روحا شيطانية وقلبا لا يعرف الرحمة. بحسب ما تم تناقله عن من قرأ الكتاب، فإنه مليء بالطلاسم والرموز والرسوم الهندسية الغريبة، والتي يعلم الناظر بمجرد النظر إليها أنها أدوات سحر. هذا السحر عدا عن أنه كحال كل السحر الأسود يسبب الأذى، فقد كان هناك هدف آخر من هذه الرموز والطلاسم. الهدف كان استحضار الجثث وإنطاقها لكشف المستور من الماضي. ومع التعمق في الكتاب ذو 999 صفحة، نجد أسماء أعجمية وعربية، غربية، شرقية. هذه الأسماء هي للموتى منذ بدء الخلق. بل نجد في فصل من هذا الكتاب قوانين الموت ومراحله وما بعده. في الكتاب أيضا صور ورسومات لمخلوقات قد نقول أنها أسطورية وغير حقيقية، فأشكالها بحسب من رآها غريبة عجيبة ومخيفة. إلا أن عبد الله يؤكد في كتابه أنه قابلها ووصفها وصفا دقيقا، بل ورسمها ليهيئ لكل من رآها أنها حقيقية. أيضا فقد تناول العزيف الكثير من المعلومات عن الجن والشياطين بأشكالهم العجيبة والغريبة، ومن بين هؤلاء الشياطين شيطان قوي يسمى فلا، وهو شيطان من فصيلة العفاريت، ويحمل وجه طفل مع أجنحة، ويركب على تنين مخيف الشكل، وهو يمتلك قدرات هائلة ويجلب المخفي ويعرف أماكن الكنوز. ودعا الحضرد أن هذا العفريت هو الذي عرض على النبي سليمان عليه السلام إحضار عرش بلقيس ملكة سبأ كما جاء في سورة النمل.
ومن بين الشياطين الذين تحدث عنهم الحضرادو شيطان اسمه داجو، وهو ملك الشياطين ويحكم عددا من قبائل الشياطين، وله رأس وأجنحة هائلة، والممسوخين من الجن في السماء طردوا مع إبليس وعددهم 20 شيطانا، فهبطوا إلى الأرض وهلكوا مع طوفان النبي نوح عليه السلام. كذلك فقد ذكر الحضرادو سلالة من الشياطين تسمى النازغ، ترتدي عباءات سودا وتركب على حصان أسود، وهي شياطين قوية مسلطة على جميع الأرواح من القارة الأفريقية سواء من الجن أو الشياطين، ولا يستطيع أي ساحر تحضيرها إلا بعد تقديم القرابين لها. وأكثر النقاط رعبا هو ما تم ذكره عن الغلاف الخارجي للكتاب بحسب من رأى الكتاب والأخبار المتواترة وصولا إلى ما ذكره لوفكرافت، فإن الغلاف الخارجي للكتاب هو عبارة عن جلد الموتى. أما من أين أتى الجلد فلم يرد أي شيء بهذا الخصوص. كيف وصل الكتاب أو حتى فكرة الكتاب إلى واحد من أبرز كتاب قصص الرعب والمخلوقات الأسطورية؟ بحسب ما ذكرته معظم المقالات، وإحداها وثقت الأمر برسالة كتبها لوفكرافت بنفسه إلى الكاتب الأمريكي كلارك أشتون سميث يخبره فيها عن تفاصيل توصله إلى هذا الكتاب. ترجم الكتاب أولا عام 950 ميلادي على يد ثيودور فيلاتس إلى اللغة الإفريقية، حيث اكتسب اسمه المتعارف عليه في الغرب وهو نيكرونوميكون The Book of Dead، والذي يعني حرفيا العزيف كتاب الموتى. هذه النسخة أحرقها البطريرك مايكل الأول عام 1050 بسبب ما سببته من أذية لكل من اطلع عليها، حتى وصل الأمر لحد الجنون. عاودت الترجمة للكتاب العربي، ولكن هذه المرة ترجم إلى اللغة اللاتينية. في عام 1228 قام كاهن يدعى أولواس وورميوس بترجمة النسخة العربية، ولكن الحبر الأعظم آنذاك غريغوري التاسع أيضا قام بمنع النسخ الإغريقية واللاتينية، وأقدم على حرق كل ما تمكن من الحصول عليه من نسخ، إلا أن نسخة وحيدة نجت من الحرق عثر عليها كما يقال في المكتبة القديمة للفاتيكان. هذه المرة وقعت النسخة بيد ساحر إنجليزي يدعى دكتور جون دي، فقام هذا الساحر بمساعدة مساعده إدوارد كيلي عام 1586 بترجمة الكتاب إلى اللغة الإنجليزية بالمرة الأولى، إلا أن النسخة لم تطبع بشكل كامل من قبل أي دار نشر، وبقيت النسخة الأصلية في مكتبة أوكسفورد إنجلترا. هذه النسخة وقعت بيد أحد أشهر السحرة في العصر الحديث ويدعى أليستر كرولي. هذا الساحر تأثر بشخصية الحضرد لدرجة التقمص وإعادة السفر إلى الأمكنة التي يذكر الكتاب أن الحضرد قصدها. أليستر هذا تعرف إلى امرأة تدعى سونيا جرين عام 1918، ويقال أنه تزوجها، وبحكم هذا فقد أخبرها أليستر بموضوع الكتاب الغريب والرحلات التي أعاد هو القيام بها، إلا أن الانفصال كان مصير هذا الثنائي، لتلتقي بعده سونيا بالرجل الذي أذاع صيت كتاب العزيف هاورد لوفكرافت، أشهر من كتب قصص الرعب في عشرينات القرن الماضي. لوفكرافت كان يسعى لإعادة كتابة كتاب العزيف بالكامل، إلا أنه لم يحصل على النسخة المترجمة. بدلا من ذلك حصل على التفاصيل من سونيا، والتي ذكرها أي التفاصيل بأكثر من 18 قصة من أشهر أعماله. والبطل البشري في قصصه كان العربي المجنون عبد الله الحضرد. أما بطله الأسطوري فكان بلا منازع مخلوق الكثولو الذي ذكرناه سابقا. أثارت أعمال لوفكرافت العديد من الجدل والنقاش، ما أدى إلى طلب العديد من الكتاب الآخرين من لوفكرافت السماح لهم باستخدام شخصياته في أعمالهم، وبالطبع لوفكرافت وافق لاستمتاعه التام بالضجة التي سببها. أحد أشهر الكتب التي استندت إلى كتاب لوفكرافت الشهير نيكرون أوميكون هو كتاب أطلق عليه اسم سايمون نيكرونوميكون، في كاتب غير معروف الهوية أطلق على نفسه اسم سايمون. توفي لوفكرافت عام 37 بسبب التأخر في تشخيص إصابته بسرطان الأمعاء. التأخر لم يكن نتيجة غلط طبي. الرجل الذي استوحى كتاباته من أحد أكثر الكتب رعبا، وكان أشهر من كتب قصص الرعب المخيفة، كان يخاف من الأطباء. خوفه هذا دفعه إلى عدم استشارة أي طبيب رغم الآلام المبرحة التي كان يعانيها، ليموت بعد شهر من تشخيصه بالمرض. وهكذا انتهت حياة لوفكرافت، وبقي ما كتبه مصدر إلهام وغموض للعقود التي تلت. السحر موجود منذ الأزل، والديانات بأغلبها
تناولت موضوعه، في ذلك كتاب يتمحور بكامله حول السحر. لابد أن يكون للأديان من موقف. لنبدأ مع اليهودية. لم نجد أي موقف من الحاخامات اليهودية حول هذا الكتاب، بل لم نجد ذكرا له من الأساس، مع أن العديد من المقالات والتفسيرات لكتاب العزيف ربطته بشكل ما مع أشهر كتب السحر اليهودية القديمة. ننتقل إلى المسيحية. هل تذكرون ما أخبرتكم به عن حرق البابا غريغوري التاسع لكل النسخ التي ترجمت، ومن قبله البطريرك مايكل الأول؟ في هذا دلالة واضحة وصريحة على تحريم الديانة المسيحية لهذا الكتاب، وإدراكها لكل المخاطر التي سببها الكتاب لمن اطلع عليه. أما الخراطة هي في موضوع رأي الدين الإسلامي في الكتاب ومحتواه. من المعروف أن السحر بكل أشكاله محرم قطعا عند المسلمين. الغريب أن الدين الإسلامي تعامل مع العديد من الكتب التي تناولت موضوع السحر الأسود واستخداماته، وأبرزها كتاب شمس المعارف المعروف بمحتواه المثير حول السحر الأسود، وتضمنه طلاسما ورموزا قد تؤدي إلى الأذى النفسي والجسدي. الأمر الذي أدى إلى بروز فتوى بتحريم هذا الكتاب، إن كان من ناحية قراءته أو طباعته أو حتى التداول به، بل إن أغلب الدول العربية والإسلامية منعت طباعة هذا الكتاب ونشره، حاله كحال غيره من كتب السحر الأسود. ولكن على عكس كتاب شمس المعارف أو غيره من كتب السحر، فإننا لم نجد أي ذكر لكتاب العزيف، ولم يأتي علماء المسلمين على ذكره بالمطلق، ولم يحرم أي شيء بخصوصه، لأنه ببساطة لم ترد أي معلومة عن هذا الكتاب أي العزيف. ماذا إذن عن نهاية الحضرد الذي ألف هذا الكتاب المسموم؟ لقد جاءت نهايته أسطورية كما هو كتابه، فيقال أن الحضرد قد تقاتل مع كائن مخيف وعملاق في وضح النهار، ومن رأى القتال لم يستطع أن يحرك ساكنا، حتى كانت نهاية الحضرد على يد المخلوق العملاق الذي قام بالتهامه. أما عن سبب تلك النهاية فيقال أن الحضرد قد أساء استخدام ما تعلمه من المخلوقات والشياطين التي قابلها، أو أنه خان العهد الذي كان بينه وبينهم بنشره هذا الكتاب، فكانت نهايته على يد تلك المخلوقات. فقد نقل عن ابن خلكان المؤرخ العربي المعروف أن موت الحضرد كان من أحد العجائب التي أشاعت الخوف والرعب في قلوب الناس لكي يتعلمون تجنب العبث بمثل ذلك الشر العظيم. في عام 738 ميلادي انتهت حياة العربي المجنون كما أطلق عليه هوارد لوفكرافت، أبرز وأكثر من تناول كتاب العزيف ونشر العديد من تفاصيله في العصر الحديث. بغض النظر عن حكم الإسلام الذي ذكرناه سابقا حول السحر، ولكن هذا الكتاب تحديدا لم يذكر له ذكر، بل لم يعثر على أي نسخة باللغة العربية، والتي من المفترض بحسب لوفكرافت أن كاتب العزيف عربي، وكل الترجمات أتت من النسخة العربية. وبحسب لوفكرافت أيضا فإن النسخ العربية اختفت برمتها، لكن أين هي؟ هل أثار الأمر استغرابكم؟ إذا تعالوا ليخبركم برواية ستصدمكم، وقد تكون هذه هي فعلا الحقيقة. بحسب أكثر من مقال في أكثر من موقع، فقد ورد أن لوفكرافت أرسل رسالة إلى المنتج والمؤلف الموسيقي الأمريكي ويليس كونوفر يخبره فيها أن كتاب العزيف، أو كما عرف خربا بنكرونوميكون، هو من محض خياله تماما، فلا وجود لشخصية عبد الله الحضرد، بل هي شخصية من تأليف لوفكرافت. واسم الحضرد جاء من اسم عائلة لوفكرافت، فهو مشتق من اسم هازارد. في الواقع لوفكرافت سمى الشخصية في كتابه أبدول الهازرت، ومع كثرة الاستخدام والتصحيح اللغوي أصبح الاسم عبد الله الحضرد لإضافة مزيد من الواقعية للكتاب. أما اسم نكرونوميكون فبحسب لوفكرافت فقد أتاه في منامه، وفكرة الكتاب برمته أتت بعد قراءته كتاب أرابيان نايتس للكاتب أندرو لونغ. المثير في الأمر أن لوفكرافت كان في 5 من عمره عند قراءة هذا الكتاب، وخلق أسطورة الحضرد وكتابه. هذا كله باعتراف لوفكرافت نفسه. القليل من البحث يبين أنه من الممكن أن يكون الأمر مجرد اختلاق.
فمثلا ما أورده لوفكرافت حول أن أولاوس وورميوس الكاهن قام بترجمة الكتاب عام 1228 إلى اللاتينية غير صحيح، لأنه ببساطة هذا الشخص أي أولاوس كان فيزيائيا دنماركيا من القرن ال17 ولا علاقة له بكتب الأساطير والغموض مطلقا. أمر آخر يثبت اللغط القائم حول هذا الكتاب: الساحر الإنجليزي جون دي الذي ورد في رسالة لوفكرافت أنه أول من ترجم الكتاب إلى الإنجليزية كان في الحقيقة مستشارا للملكة إليزابيث الأولى، وكان معروفا كعالم رياضيات وكيميائي. لوفكرافت في معرض إخباره عن مكان تواجد النسخ المترجمة ذكر اسم جامعة ميسكاتونيك في منطقة تدعى أركهام، إلا أن الواقع يقول أن الجامعة وموقعها من محض خيال لوفكرافت ولا وجود لهما إلا في قصص لوفكرافت. ومع هذا كله نجد العديد من الأصوات التي تقول بأن الكتاب حقيقي. فمثلا يسألون: من أين أتى اسم العزيف؟ وماذا عن تفاصيل الرحلات في العالم العربي وصحراء الربع الخالي؟ أسئلة ما زالت دون جواب شافي. فهم يرون أنه لا يمكن لشخص لم يزر هذه المناطق أكثر من مرة أن يعرف بكل هذه التفاصيل. بل وأكثر من هذا، أكدت بعض المصادر أن النسخة الأصلية الوحيدة من هذا الكتاب هي فعلا موجودة في الفاتيكان في مكتبة سرية للغاية، ويمنع الوصول إليها منعا باتا. هل فعلا هذا الكتاب ما هو إلا محض خيال كاتب تأثر بكتب الأساطير العربية من ألف ليلة وليلة وغيرها؟ لا، بل رسم عالما وتاريخا كاملا لكتاب بمخلوقات أسطورية. وإن كان العزيف فعلا موجود وعبد الله الحضرب شخصية حقيقية وليست من خيال الكاتب، فالأمر أصعب. فهل من الممكن أن يكون الشاعر المجنون فعلا استخدم سحر الشياطين وأنطق الجثث وعرف بالماضي السحيق بما كان يحوي من مخلوقات مرعبة كما تلك المصورة في النسخة الأصلية من الكتاب؟ وإن كان الأمر برمته حقيقية، أين النسخة العربية الأصلية التي قام عليها كل الموضوع؟ هل ما يشاع أن الفاتيكان يحتفظ بها بسرية تامة حقيقة؟ والأهم، في ظل تداول الخجول للأديان فيما يخص السحر الأسود والطلاسم وهذه الكتب المستخدمة لممارسة هذه الأعمال، هناك دائما إشارة غامضة لتجنب هذه العوالم من دون أي تأكيد أو نفي بحقيقتها. فهل للعزيف وغيره من الكتب والوسائل أناس في عصرنا هذا وصلوا إلى الحقيقة المخفية ووجدوا مفاتيح السحر والأعمال المؤذية التي هدمت بيوت الكثير من الشهود والضحايا؟ هنا تنتهي رحلتنا مع كتاب العزيف، لكن يرجى العلم أنه ليس لدينا مصادر موثوقة تدعم هذا الكلام. صحيح أن هناك الكثيرين ممن تحدثوا عن هذا الكتاب، لكن قد يكون كل ذلك مجرد أساطير أو خرافات. مشاهدينا الكرام، نرجو ألا تنسوا الاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو ومشاركته مع أصدقائكم، فالدال على الخير كفاعله، ولا تنسوا تفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد منا إن شاء الله.